السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في ادونيس جي اس فيرجن 5. في هذا الفيديو غادي نخدموا على السايد بار. بغينا نافيشيو فيها ان بوطون بور اجوتي ان نوفو بوست ونافيشيو هنايا لا ليست ديال لي تاكس. المشكل اللي عندنا هنايا هو ان هاد لا ليست ديال لي تاكس غادي نجيبوهم من لا باز دو دوني، وفي هاد لو سيستيم غادي يكون عندنا بليزيور فيو. مثلا اذا كان عندنا غير جوج، ملي غادي ناكسيدي لا فيو الاولى وغادي نافيشي فيها هنايا لا ليست ديال لي تاك، غيخصني نشارجيهم. ومنين غنمشي لا فيو الثانيه لا ميم شوز، عاوتاني غيخصني نشارجيهم. ميمكنش انا في كل لا فيو باش نتريتي داك لو تريتمون خاصني انجيكتي لي تاكس. دونك غيخصنا نقلبوا على شي طريقه باش نقدروا انجيكتيو دوك لي تاكس في نابورت كيل فيو اوتوماتيكمون. الوغ على بركه الله نمشيو دابا لو كود ديالنا وغادي نكريي وسط لو دوسيي ريسورسز فيوز. غادي نلقاو عندنا partials، غادي نكريي سايد بار نيو فايل سايد بار دوت اتش. نديرو هنايا ان بوتون ولا نديرو اون ديفيزيون دابور، اون ديفيزيون اللي غادي نابليكي عليها اون كلاس margin y -2، ووسطها غادي نديكلاري ان بوطون اللي غنابليكي عليه لا كلاس btn، لا كلاس btn hyphen primary باش يكون لا كولور بلو. اي في لو كونتوني ديال هاد لو بوطون غادي نكتب نيو بوست. ها لو بوطون عندي وسط لا ديفيزيون. دابا غادي نجينيري اون اوتر ديفيزيون اللي غادي يكون وسطها لا لي يعني ليست. دونك اون ديفيزيون appliquer عليها une classe margin top hyphen مثلا 3، ووسطها غادي ندير واحد ال h4 ونابليكي عليه une classe margin y2، et en parallèle مع ال h5 غادي ندير une liste. بون لا ليست غادي نحاولو نمشيو نجيبوها من الدوكيومونطاسيون ديال بوت سواتش. نرجعو دابا لا دوكيومونطاسيون ديال بوت سواتش وغادي نمشيو ديريكتومون فيغ ماتيريا. هذا هو لو تيم اللي خدامين به. ناخدو لو كود كي كوريسبون لا ليست. كاينين بليزيور ليست مي غناخد مثلا هادي، ناخدو لو بوت كود كونترول سي ونرجعو لو بوت كود ديالنا. الوغ تحت h4 غادي ندير هنايا لا ليست، غادي نحيد كلشي ونخلي غير اون سول. وباش نانتيغريو غادي نمشيو للماستر بيج اللي هي لاي اوت ماستر بيج دوت ايج. في لا بارتي سايد بار غادي نعيطو على الانكلود ديالاش ديال partials سلاش اندرسكور سايد بار انغيستري، ونمشي نشوفو لو ريزولتا ديالنا. ريفريش، فوالا لو بوطون هو نيو بوست وهما لي تاغ. اكطويلمون عندنا ان تاغ واحد وما درت ليه في الكونتوني حتى شي حاجه. دابا بغينا نشارجيو لي تاغ من لا باز دو دوني. يلا تبعوا معايا مزيان اشنو غادي ندير. ادونيس جي اس اوتوماتيكمون يقدر يقرا دي فيشي سميتهم هوكس. دونك انا غادي نكري واحد الهوك هوكس دوت جي اس. وسط هاد الهوك غادي نديكلاغي ان هوك اللي تيدير في الشارجمون ديال شي كومبوننت اوتوماتيكمون بغينا يشارجي لنا لي تاكس. دونك اول حاجه غادي نكري كونست اي لو شومان ولا لو باكيج اللي غادي يوتيليزي هو الادونيس جي اس اغنيتور. وفي هاد الاغنيتور غادي نريكوبيري واحد لوبجي سميتو هوكس، فوالا، وهو اللي غادي نيتيليزي. دونك غنقول ليه هوك دوت افتر دوت بروفايدرز بوتد، ووسطها غادي نديكلونشي اون ميثود انونيم بهذا الشكل الرو فانكشن، بحيث غادي نريكوبيري لو سيستيم دو فيوز. دونك غنقول ليه هنايا const view use entre parenthèses views v majuscule. La même chose, on va utiliser le modèle tag, donc غادي نعيطو عليه. alors tag use et le chemin راكم عارفينو دابا هو app models slash tag. هاهما لي تاغ عندي دابا. كيفاش يمكن نريكوبيري؟ غادي نستعملو ليوسيد all، وراكم عارفين كاع لي ميثود ديال ليوسيد تيكونوا دو روتور بروميس. دونك سوا تريتيهم ب
async and await ou là تقدروا utiliser ce qu'on appelle then or catch. Bon, نبدلو شي شويه ونستعملو then catch, then c'est-à-dire le cas favorable, et dans le cas ديال شي erreur ولا problème donc غادي déclencher le catch. Alors في le cas favorable غادي نريكوبيريو لي tags لان هنا via هاد tag all انا بغيت نريكوبيري all كاع لي tag اللي كاينين دونك غادي نريكوبيريهم في البروميير بارامتر لا ميثود انونيم اللي تديكلونشا هو then. Donc on dit le tags, au fait le cas, qu'est-ce qu'on veut faire? On veut injecter le contenu des tags le système de views. Donc quand on a la view, l'importation de l'utilisation, d'autres on dit global. C'est-à-dire, on va écrire la variable, c'est tags, on va injecter les tags récupérés. وبالتالي n'importe quelle vue يمكن لي نريكوبيري هاد لي تاكس automatiquement. Dans le cas ديال erreur غادي نديكلانشي une méthode anonyme نخليوها خاوية enregistré. يلا دابا غير خصني فيجواليزي هاد لي تاكس. دابا عندي لو مو ريزيرفي هو تاكس. غنرجعو للسايد بار وهنايا غنديرو ان بوكلا. الوغ غنديرو at h باش تبوكلي تنديرو h tag مناش من داك لي تاغ اللي عاد دابا درنا او نيفو ديال الهوك. دونك هاد لي تاغس هادو هما لي تاغس ريكوبيري فيا الهوك و شاك فوا شاك ايتيراسيون غادي يكون عندي ان تاغ في هاد لا فاريابل تاغ ومن بعد غير خصني نسد لا فيرميتور ديال h دونك اند h بحال لوكا ديال البلايد. شنو غادي نفيزواليزيو تنعرفو في لي تاغ تنقدو ريكوبيريو النيم و السلاك. بون بور لو مومون انا تيهمني النيم دونك غادي نديرو تاغ دوت نيم enregistré و يلا نمشيو نشوفو لو ريزولتا. ريفريشيو لا باج فوالا دونك تي ريكوبيري 3 د لي تاغ ولكن تيقول لي undefined. علاش؟ لانهم تيجيو سو فورم دان تابلو. هذاك لو تابلو حنا في جافا سكريبت خصنا نردو جيسون. دونك هاد لو تابلو هذا غنردوه جيسون نقوليه تو جيسون على هاد الشكل جيسون او ماجيسكول. يلا دابا نديرو واحد الريفريش امبيكابل. هاهما لي تاغ ديالنا اللي جايين من لا باز دو دوني. وبغيت نعلمكم كذلك ان راه كاينه اون اوتر شين سميتها برايت كودين غادي تلقاو لو لين ديالها في لا بارتي ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. حاجه واحده اخرى راه كاينه اون نوفيل فورماسيون على لارافيل جراف كيو ال لايت هاوس ابولو اند فيو جي اس في البرايت كودين. راه كاين دابا لو كوبون ديال 30% حتى هو نخلي لكم لو لين او نخلي لكم لو كوبون في لا بارتي ديسكريبسيون. الثمن ديالها غير 200 درهم وفيها بوكو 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 د شوز. لي بريروكي هو انك تكون تتميتريزي لارافيل يعني على الاقل تكون شفتي لا فورماسيون دو باز اللي عندي في البرايت كودين اللي غراتويت و تكون تتميتريزي جافا سكريبت اي تكون ديجا تتفهم في فيو جي اس. تنقول تتفهم فيو جي اس يعني شفتي مثلا فورماسيون غراتويت على فيو جي اس 2 اللي عندنا في البرايت كودين. تبارك الله عليكم.